الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص ومن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا ان الله مع المتقين ورحمته في سبيل الله ولا تلقوا بايديكم وتحفظوا ان الله لا يحب المحسنين واتموا الحج والعمرة لله وإن أحضرتم فما استيسر من الهدي ولا تحضروا حتى يبلغ الهدي محله وما كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه وحله وما كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي ولا تحرقوا ومن لم يجد فصيام 3 أيام من الحج و7 إذا رجعتم تلك 10 كاملة बच्चे को खड़ा ना करो मेहरबानी 10 كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد سلم بس العقاب. الحج معلومات فمن